كان في قرية رجل فلاح يعيش مع ابنه، وكان الابن مشاغبا جدا، يركض وراء الدجاج ويشد ذيل الماعز، وأحيانا يرمي حذاءه في البئر. فقال الفلاح يوما: يا بني، هذه الشقاوة لا تنفع، تعال معي إلى الحقول لتتعلم قيمة العمل. فأجاب الابن ضاحكا: أبي العزيز، وما فائدة العمل؟ أنا لا أحب إلا الأكل واللعب. ابتسم الفلاح وقال: إذن فلنضع رهانا، من يعمل أكثر هو الذي يأكل الحلوى في المساء. عندها لمعت عينا الابن وقال بحماس: حلوى؟ إذن سأكون أنا الفائز. بدأ الابن منذ الصباح يحرث الأرض تارة، ويسقي الزرع تارة، ويغرس الشتلات تارة أخرى، حتى أنهك تماما وتصبب أرقا. فلما جاء المساء قال له الفلاح مبتسما: يا بني، انظر، لقد زرعت وسقيت وتعبت كثيرا، وهذا هو ثمر العمل والاجتهاد. Muslim Kids World TV and click the bell icon to keep watching the same good videos.